بالحقوق الواجبة عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم بالحقوق الواجبة عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا ومولانا سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى وأهله وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وذريته وأهل بيته أجمعين ثم إلى روح سيدتنا حباب خديجة الكبرى وسيدتنا عائشة الرضا وجميع أمهات المؤمنين وإلى سيدة فاطمة الزهراء وأخواتها الكريمة وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدتين إمامين الحسن والحسين وجميع سلالة الظاهرة من الحسن والحسين من آل بيت النبي الشريف وجميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح زين علي زين العابدين وابن زين محمد الباقر وزين جعفر الصادق وزين علي الوريدي وزين محمد النبي وزين عيسى وسيدنا المهيد أحمد بن عيسى وابن سيدنا عبيد الله وسيدنا علي ومحمد وعلي ومحمد زين مربد ثم إلى روح سيدنا الإمام الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي وعلي وعمه زين علي وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح زين علي بن الفقيه وعلي ومحمد مولى الدويلة ثم إلى روح سيدنا الحبيب عبد الرحمن بن محمد الزكاف وابن سيدنا الحبيب عمر المهضر وسيدنا الحبيب بكر السكران وإخوانهم وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح قطب الملا وإمام الأولياء وقاتل الأكابر شمس سموس المحيي النفوسين الحي عبد الله بن أبي بكر العدروس وأولاده أبو بكر وعلوي وشيخ وحسن وجميع سلسلة العدروسية ثم إلى روح سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم ودريد وأخي أبي بكر بن سالم ثم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن محمد الحبشي مولى شيخ الحي عبد الرحمن بن محمد الجفري مولى العرشة ثم إلى روح قطب الأنفاس الحي عمر بن عبد الرحمن العباس والشيخ علي بن عبد الله بارو ثم إلى روح قطب الإرشاد وقوة العباد والبلاد الحي عبد الله بن علي الحداد والحي أحمد بن زين الحبشي والحي محمد بن زين بن سميد والحي عمر بن عبد الرحمن البار ثم إلى روح سيدنا الحبيب حسن بن صالح البحر الجفري والحي عبد الله بن حسين بن طاهر ثم إلى روح سيدنا الحبيب أبو بكر بن عبد الله بن طالب العباس والحي أحمد بن حسن العباس ثم إلى روح سيدنا وإمامنا وقدوتنا إلى الله حبيبنا علي بن محمد بن حسين بن عبد الله بن شيخ الحبشي وصوله وفرعه ثم إلى روح سيدنا الحبيب حسين بن أبي بكر العيدروس مولى الوفاة جاكرتا ثم إلى روح سيدنا الحبيب عيدروس بن عبد الرحمن بن علي بن حسن العيدروس وأولاده ثم إلى روح سيدنا الحبيب محمد بن إدريس الحبشي وأولاده والحبيب محمد بن أحمد المهضر وأولاده والحبيب علوي بن محمد هاشم السقف والحبيب القطب بكر بن محمد بن عمر السقف وأولاده ثم إلى سيدنا الحبيب عبد القادر بن علوي السقف زبن والحبيب علوي بن سقف السقف والحبيب جعفر بن شيخ السقف وأولاده ثم إلى سيدنا الحبيب سالم بن حسين الحميد والحبيب حسين بن هادي الحميد والحبيب أحمد بن علي بن الفقيه ثم إلى سيدنا عمر بن الحبيب محمد بن حسين بعبد وأصوله وفروعه وتلاميذه وشيخ والده ثم إلى أرواح ابن الحبيب محمد خصوصا الحبيب الأستاذ علي بن محمد بن حسين بعبد والحبيب عبد الرحمن بن حمز بعبد ثم إلى روح سيد الجد الحبيب بكر بن محمد سيد الجد الحبيب بكر بن محمد بن طاهر بن علي بن عبد الرحمن بن عيدروس العيدروس وإلى روح سيدنا الحبيب عثمان بن حسن سقف ثم إلى روح الحبيب
بن أبي بكر العيدروس والهاء الشريفة بنت الحبيب أبو بكر العيدروس ثم أرواح أولياء العبادة خصوصا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله المنجري والشيخ محمد زين بن عبد الغني الصقور ثم إلى أرواح والدينا والديكم وأمتنا وأمتكم وأمة المسلمين أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجتهم في الجنة ويعيد علينا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة ونسأل الله تعالى يفتح علينا وعليكم وأهلنا وأولادنا وأخواننا وأصحابنا والحاضرين أجمعين فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين ويهدينا وإياهم سوى السبيل وعلمنا وإياهم التأويل ويجعلنا وإياكم أجمعين علماء تقي سبحانه جبا وأن الله يبارك لنا وإياكم فيما رزقنا ويعافينا ويعفو عنا ويغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويكشف كربنا ويقضي حاجتنا كلها الدنيوية والأخروية في أنفسنا وأهلنا وأولادنا وأخواننا وأصحابنا وأن الله يشفي مرضانا ويعافي مبتلانا ويملي وعينا ولا يخب رجانا ويرزقنا وإياكم أجمعين أرزقا كثيرا بالنذ الدعوة والمشاكل مع اللطف والعافية والصحة والسلامة والتوفيق والهداية وأن الله يحفظنا وذريتنا أجمعين والمسلمين من البلاء والوباء والأمراض والأسباب والحروب والفتن والمحن وجميع أنواع البلاء ما ظهر منه وما بطن وكل فتنة وكوس وضر وشر الشياطين والجن والإنس أجمعين وعين سوء ويرزقنا وإياكم أجمعين حسن الخاتمة عند الموت ما طول العمر في طاعتنا ورضا في خير ولطف وعافية على هذه وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله والمشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن يخطب صلاة يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أكون نداء يدعو إلى النار يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أحمد وراء من تجاه وأصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد من بالسخاء
والوفاة خلاه يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق واصلح وسهل قد صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وافتح بمن خير كل مولاه صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله وبالنبي وآله وللحبيب عشاق صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي تولى صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا أيها
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله كبيرا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل فزلنا خرج شجره فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعرف الزرع يغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه
حسب من عالم الإمكان
أسراره في الأكوان فما بمثل التصاد قلب منيب إلا من سوى بفضل الله على الحبيب صلى الله عليه يا مدبر سرور الدوام بحبيب عمل الأنام نوالا جل ما شرف الوجود بنور دمر الكون بهجة وجمالا قد تربى بوسط على مقام وتناهى في مجده وتعالى لا حدث العلوم في مجدلة بشرا كاملا والضلالة صلى الله عليه وهو من فوق علم ما تدفع رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي يبرز من عبرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحار في تعقل معانيه انتشر منه في عالم البطول والظهور ما ملأ الوجود الخير فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة قد جاءكم رسول عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فمن فاتت وانذر بشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعود بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبدا أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما عظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل صلوات وأجمعها وأزكى التحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه يتصل بها فينبسط في قلبه نور سر التعلق به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال شرف الأصل بوجهه وحبه ما عبر الأكوان بنشر ذكراه
اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعالى قد أراد الله في العلم القدير بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتكريم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الضامرة فانطلق البيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول وصف كمال المطلق وحسن تام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسباب الكريمة والبطون فما من صوت ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتناظر في خروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قرت الأخبار الأزلية بما قضت وأظهرت مثل هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصص فكان مستقره في الأسباب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى بلغ في عالم الشهادات بشرا لا يشاء صلى عليه نورا حير الأبصار ظهوره وبهر فتعلق ذمة الرب من هذه الحروف بيحكم في هذا الإرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف صلى عليه وكان من عزم اللطيف عشر موصوف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا المبين صلى الله عليه وإلا فلما تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن الزميل تدوين ما حفظه من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه وسلم في القول منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا يتشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولا الله يرضى به المتكلم والسامع ولا الله يرضى به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي شافع ويتلوحان بروده أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا ربنا أنت وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا بدعانا يا ربنا صفا بمحمد
وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Nah, kenapa kilometernya kok boleh? اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ومن علقت بهذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراك هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بجمال البشارة. وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. تنزل الأرض والسماوات وتضم خلق العطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور عدد نقله في البطون والظهور. فأظهر الله في الوجه بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا سيدنا محمد. فحين فرضى أول وضع هذا حبيب السماوات والأرضون ومن فيهن بالترعيب وانفار الجود الإلهي على أهل الوجود تهج ولسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعد. والقدرة وشفت قناع هذا المسرور ليبرز كاملا في عالم النور نورا فاق كل على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجناب مسعود ومشاركة لها في هذا السباق المقدوس. وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور الرحيم من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فتحرق الذي رتب الله على حضور وجود هذا العلوم فرق صبح الكمال من النور العمود وبرز الحامد المحمود مدعيا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد
عليه وسلم صلى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك
الله عليه وسلم من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وآله والصحابة والسماشة صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وحيث تشرفت الأسماء بأخبار هذا الحبيب المحبوب وما حصل له من الكرامة في عوالم الشهادة والغيوب تحركت همة المتكلم إلى نشر محاسن خلق هذا السيد وأخلاقه ليعرف السامع ما أكرمه الله به من الوصف الحسن والخلق الجميل الذي خصصته به عناية خلاقه فليقابل السامع ما أمليه عليه من شرف الأخلاق بأذن واعية فإنه سوف يجمعهم من أوصاف الحبيب على رتبة العالية فليس يشابه هذا السيد في خلقه وأخلاقه بشر ولا يعرف أحد من أسرار حكمة الله في خلقه وخلقه على عين ولا أثر فإن العناية الأزلية طبعته على أخلاق سنية وأقامته في صورة حسنة بدرية فلقد كان صلى الله عليه وسلم مربوع الغامة أبيض اللون مشربا بحمراه واسع الجبين حسنه شعره بين الجمة والوفرة وله الاعتدال الكامل في مفاصله وأطرافه والاستقامة الكاملة في محاسنه وأوصافه لم يأت بشر على مثل الخلق في محاسن نظره وسمعه ونطقه قد خلقه الله على أجمل صورة فيها جميع المحاسن محصورة وعليها مكسورة إذا تكلم الأثر من المعارف والعلوم نفائس الدرار ولقد أوتي من جوامع الكلم ما عجز الإنسان بمثله مصاقع البلغاء من البشر تتنزه العيون في حدائق محاسن جماله فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله سيد ضحكه التبسم والمشي وهنا ونومه الإلفاء ما سوى خلقه الكسيم ولا غيره محيه روضة الغناء رحمة كله وحزن وعزق ووقار وعصمة وحياة معجز القول والفعل كريم الخلق والخلق مقسط بعطاء وإذا مشى فكأنما ينحت من صبابة فيفوت سريع المشي من غير خبابة فهو الكنز المطلسم الذي لا يأتي على فتح باب أوصافه مفتاح والبدر التم الذي يأخذ الألباب إذا تخيلته أو سناه لها لا حبيب يظهر البدر من حسن وجهه تحيرت الألباب في وصف معناه فماذا يعرب القول عن وصف تعجز الواصفين أو يدرك الفهم معنى ذات جلت أن يكون لها في وصفها مشارك أو قريب كملت محاسنه فلو أهدى السناء للبدر عند تمامه لم يخس فيه وعلى تفنن واصفيه بوصفه يبقى الزمان وفيه ما لم يوصف فيه فما أجل قدره العظيم وأوسع فضله العظيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله
Oh
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاشر الأخلاق بما تليق عن كتابة المتون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوصى بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا صلى الله عليه ولم المحتوي العليم إذا دعاه المسكين وجاله إجابة معجلة صلى الله عليه والأرض شفيق رحيم لليتيم والأرملة وله معصول وله معاصي التي أخلاق الهيبة الفقرية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نحن به تعطرت الطرق والمنازل وبأرضه تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه وسلم اللهم صل عليه جماليا والمنفرد في خلقه وخلقه بأشراف خصوصية وما من خلق في البرد المحمود إلا وهو متلقى سيد الوجود صلى الله عليه في وصف الحبيب وشانه ولولا بمني ومكانه أوصاف العز الخلق على مدنها أخذت على نظم سؤال صلى الله عليه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا الأرض المكرم من التعظيم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه وعلى آله مني أن أمسك عينة الأغلال في هذا المقام وأورى السلام على سيد الأنام السلام عليك نبي رحمة الله وبركاته السلام عليك ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة اللهم صل وسلم عليه وبذلك يحصل كما يحصل التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أسرق الصلاة والتسليم على سيدنا الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة وصلات الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرا وأعلى باب عزته تحد رحال فتكشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل إليك سيد المرسلين عبدك صادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل آية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبخار في كل موطن من مواطن القلوب ومظهر كاسم امدادك في عبادك وساكن استرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف
الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة قرابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحقنا في حركاتنا وسكناتنا في عين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أضرارنا وتكلفاتنا في جميع رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وأن تتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي درائك اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤذن ولأهلك من الحافظين اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشريف بجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدلة دين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وزورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وامسك العزل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للإنسان والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين فدعنا يجعلنا وإياكم من المتقين ثبتنا على الهدى في صحبة الرسول الكريم ويدخلنا في حزب أهل الله الأهلين وإنك شفاء واللطف لنا خاصة والإخوان المؤمنين العامة واجعلنا راضين المرضين الهادين المهتدين ومن حضر هذا الجمع يحب الله منا من تقين الصالحين وإن الله يحيي القلوب بما أحيا به قلوب العارفين ويكتبنا في ديوانه عباد في ديوان عباده المتقين ويثبت قلوبنا وألسنتنا على ذكره ومحبته وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم سر النبي وآله النبي سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم أحمد من اصطفى من عباده من شاء في الولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسبق العناية
وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري وعلى آله وصحبه وتابعهم في سبيل النور. Aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilihnya dari segala hamba-Nya, akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah, menentukan ia akan dia wali untuk membawa akan segala rahasianya, dan ia Allah Subhanahu wa taala menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Dan Allah Subhanahu wa taala menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahir, yakni Nabi Adam alaihi salam, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikuti akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Al-Madani Khalifah Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu, wahai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah Subhanahu wa taala itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku Syekh Siddiq lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Al-Quran, tahlil dan bersedekah mana sekuasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang babal ini, serta aku himpunkan akan setengah karomah guruku yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Beliau adalah ahlu syariah wal tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam padahal tiada memintai izin kepadanya, yaitu kepada Syekh Muhammad Samman, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun, dan adalah tabiat kelakuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang menuntut ilmu dan kepada orang yang alim dan orang yang saleh, dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada para ulama dan para salihin dan segala orang awam dan khawas. Dan adalah tabiat Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani itu ketika masa kecilnya hingga sampai mursyidnya. Dan lagi pula beliau sangat memuliakan ibu bapaknya, lagi pula mengekalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah, hingga beliau meninggalkan daripada adat dan melawani beliau akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur beliau pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Dan apabila beliau diberi bantal oleh orang tuanya ketika beliau hendak tidur, maka keluh kesahlah beliau seperti orang sakit. Dan apabila sampai sahur, maka beliau bangun daripada tidurnya, lalu beliau ratib sahur. Kemudian daripada itu lalu beliau sholat subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula beliau ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia sholat sunnah isyraq 2 rakaat. Dan
Apabila sampai seperempat hari maka bangkitlah ia salat sunnah duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal salat sunnah duha itu 8 rakaat. Dan lagi pula beliau radhiyallahu anhu membanyakkan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah dan menjauhi daripada kenikmatan dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah keadaan di masa kecil, yakni sebelum balik. Pada masa itulah beliau disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makan makanan, karena beliau hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai beliau daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat beliau makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil, lalu dihabarkan oleh orang tuanya daripada hal ehwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu, tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah wali min auliyaillah subhanahu wa ta'ala, dan tiada khilaf lagi antara sekalian ulama. Dan apabila beliau radhiyallahu anhu melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah yang ditegah atau dicegah oleh hukum syara, maka dikatanya kepada orang tuanya, wahai orang tuaku, tiadalah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Demikianlah hal ehwalnya di masa kecil, yakni sebelum baliknya. Syahadat adalah halnya Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Beliau suka beruzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia, dan masuk khalwat dan melazimkan ziarah ke Baqi, yakni tempat penguburan sekalian istri Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap hari. Lalu beliau berzikir membaca Al-Quran di tempat itu. Dan adalah halnya Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu wa arda pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan beliau menjalani akan jalan tarekat dan hakikat, beliau memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani membawa baju jubah putih. Pada saat itu Tuan Syekh Muhammad Al-Madani di dalam khalwatnya, maka dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani akan baju jubah putih itu kepada Tuan Syekh Muhammad Samman. Maka cukuplah Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Dan kelakuan Tuan Syekh Muhammad Al-Madani pada ketika itu menyembunyikan akan ilmunya dan amalnya, hingga datang kepadanya perintah daripada Hadratur Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmunya dan amalnya di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah beberapa orang daripada beberapa negeri sebab mendengar tentang Tuan Syekh Muhammad As-Samman Al-Madani di dalam negeri Madinatul Rasul. Maka banyaklah orang yang datang daripada beberapa negeri untuk mengambil tarekat kepadanya, dan orang yang datang kepadanya daripada raja-raja dan orang-orang kaya memberi hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan lain sebagainya. Manakala sampai hadiah-hadiah itu kepadanya, maka beliau bagikan kepada sekalian fakir miskin hingga habis, tiada tertinggal di dalam tangannya. Pada suatu hari Tuan Syekh Muhammad Samman Al-Madani berkata kepada sekalian muridnya, jangan kalian mungkir kepadaku sebagaimana sebagian ahli Madinah yang mungkir mereka itu kepadaku pada zaman sekarang. Dari sebab sangat zahir pun di dalam negeri Madinatul Rasul ini tiada seorang pun daripada aulia Allah subhanahu wa ta'ala yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiranku ini. Jikalau keluar aku daripada negeri Madinatul Rasul ini, niscaya banyaklah orang Madinah ini yang tersesat. Dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, barang siapa membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jubur ummati sayyidina Muhammad, sebanyak 4 kali berturut-turut sesudah sholat subuh, niscaya ia yang membaca masuk jumlah martabat fadilah wali kutub. Dan lagi kata Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah subhanahu wa ta'ala melainkan sebab membaca doa ini pada tiap selesai sholat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselingi dengan perkataan dunia. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, lazimkan oleh kalian
sekalian muridku, salat 5 waktu berjamaah dan salat Jumat dan membanyakkan zikrullah subhanahu wa ta'ala ghuduwan wa 'ashyan qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum, dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al dan wahdatus sifat dan wahdatul dzat dan muraqabah, dan membanyakkan akan membaca Al-Qur'an dan salawat atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan membanyakkan akan istighfar dan menyampaikan hajat sekalian manusia dan menolong hamba Allah subhanahu wa ta'ala ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia atau kesusahan akhirat, karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambahi kekuatan di dalam mengerjakan segala ibadat dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sedikit lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman yang jarang kita dengar. Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Banadi berkata, wa zayyinil zahira wal batina bi kulli ilmin zahirin wa batinin. Ujar Sidin, artinya hiasilah oleh akan anggota yang zahir itu dengan ilmu syariat yang zahir, yaitu ilmu fikih dan ilmu usuluddin, yaitu ilmu tauhid. Dengan demikian itu diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala segala ibadatmu yang zahir seperti sholat, puasa, membayar zakat, mengerjakan haji dan lain-lain sebagainya. Limpah itu wasiat Sidin, dan hiasilah olehmu anggota yang batin, yaitu hatimu dan ruhmu dengan ilmu syariat yang batin, yaitu ilmu tasawuf atau ilmu tarekat, jalan yang menyampaikan kepada ilmu hakikat. Dengan demikian itu diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala segala ibadatmu yang batin seperti ikhlas, zuhud, wara, sabar, ridha dan lain-lain sebagainya. Nah, jadi intinya ujar Sidin, belajar ilmu syariat lamunnya hendak mengerti tentang ilmu hakikat. Mudah-mudahan kita seberataan malam hari ini dikabulkan hajat kita oleh Allah subhanahu wa ta'ala dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Syirin Nabi wa syirin Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نتوسل بمن يتوسل إليك وبآله وصحبه الذاكرين عليك وبمن تليت بهذا المحل آثاره ولا حل على الحاضرين شموسه وأقمارها ووفقنا في الأقوال والأفعال لخلوص النيات وتبدل السيئات الحسنات وأن تنزل ببرد عفوك درن نفوسنا وتنور بمشكاة معرفتك حناديس قلوبنا وتحفظنا بألطافك الخفية عند نزول هذه اللذات وتطلق لساننا بتوحيدك عند حلول الممات وكف عنا الجور والمظالم ولا تكف عنا أكف الجود والمكارم وأمنا اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنوار وأدخلنا في سلك الجاه العظيم وبوئنا بمحبته جنة النعيم وانشرنا علينا به خلاء المواهب وهب لنا بحرمته علينا بلوغ المعرف وامنحنا بنفحات ذكرك وذكره الجميل وعرضنا لحشر أرواحنا مع الكمال في كل عصر وجل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد والديه وأهله والتابعين منهم لصالح المجيد وجازهم بالإحسان إحسانه بسيئات غفرانا وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام ما أسكت أذن لسماع ذكر الكمال الأعلام وفاز بركوب جواد الفضل في الميدان بحسن الختام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Malam Kamis di Sungguh kanan di Pandopo. Yang hendak berhadir disilahkan, acaranya umum. Siapa aja yang hendak hadir dipersilahkan. Malam Ahad ini atau malam Minggu ini di Wadah Haji Aman di atas lajur tasmiyah cucu sido. Taqabbalallahu minkum.